السلام عليكم يا شباب، معكم ياسين من قناة ياس بلايس، عدت لكم بحلقة جديدة. ورب العزة شباب الحقوني. هاي وين رايح؟ تسحب الحمد. مو منه. سخاوات ابن الخبازه خالد دونكي. قلب الغالي منورني يا وردي. اخي بيك راحة بول. عليك الكعبة. شفتك سمير. شو تسوي له؟ تحلف عليه؟ تقرا عليه قران؟ شو تسوي له حتى يموت؟ شو تسوي له؟ يلا اقنعني، شلون يموت؟ شلون يموت؟ Teammates can still recall you. يقولون إذا بغيت عدوك يحتار البس له أصفر. شنو؟ البس له أصفر. يا بلد زايد رحمة على ابوك. شنو بطولاتك؟ موقع طيارة، فجر دبابة؟ شنو جاي اسوي؟ انا اختفيت، انا اختفيت. وانت مبين تسامحين الناس. مو كافي، احترم نفسك. هاي شكو اخوان؟ فاتحة فتحة. شباب فصل النت. يا الله يا رحمن. Your teammates can still recall you. انا نايم نايم. وين رايح؟ يا جماعة لا حد يضايقني. ما تستحي والله بشرفك. مين اللي شرفك؟ حسبنا الله ونعم الوكيل. حبيبي انا جايك. على راسي. لا يا الله. اقف روح امك. ادارة رجال جديدة. ارسلني اليكم. اقول لك ليش من لما نقابل لواته ونتعارك؟ ودينا يا الباندجات اللافن انا بالسكر. عليك الكعبة. انت ايش رايك؟ يلا سهلة ما صار شيء.